انتريسي للجانب التاريخي ان فيت من حكايتنا، خاطر ان برودوي سون زيستوار il vaut rien du tout، ما عنده حتى ادنى قيمه. دونك حابين نحكي لكم شويه على الفلفل، حابين شويه نحكي لكم زاد على الهريسه، اصلها منين واصل التسميه منين جات. دونك on a voulu créer un petit musée سميناه le musée de l'artisan. Donc on croit trop déjà que l'artisan c'est un porteur déjà du patrimoine. Il faut partager les connaissances هذوما ou le savoir-faire, il faut le partager avec nos clients. Donc là, vous allez voir quelques tableaux de cartes postales, voilà sinon des photos en fait. Donc, منها سوق الفلفل في نابل. Là déjà كان vraiment سوق معروف برشا déjà تكون في بداية القرن العشرين. Alors on a une très belle carte postale. كانت في وسط البلاد déjà في المحفر معروفة في نابل. Une carte postale qui datait depuis 1903 déjà. D'ailleurs, تشوفوا تجار وناس جاية تشري في الفلفل. تشوفوا déjà des guirlandes de piment في القاعة محطوطين. Très belle carte postale. De deux, sur le فلفل في نابل déjà dans les années 60 et 70. الناس الكل كانوا dans les petits patelins en fait تابعين نابل كيما نابل زار شعبان الخيار et compagnie. الناس الكل كانت تزرع الفلفل. دي فاريتي فيكسي نتاعنا منها المعموري منها القلعي منها المالح نقولوا ديجا مالح ديجا اون فاريتي من بير شلوف كيف تسويره اخرى مارشي hebdomadaire دو نابل ريش اون كولور ديجا الفلفل سي لا باز كانوا يجيو دايوغ حتى من صفاقس من قابس من باجه يجيو ياخذوا الفلفل من نابل مي الحاجه الحلوه برشا ديجا فما نسيت فوتو ديجا نساء قاعدين يشكوا في الفلفل وعمليه تشكيك الفلفل تطلب معرفه كبيره باش الفلفل ما يفسدش ديجا يحطوه بوزي وطول القلاده نتاع الفلفل كله بالعربي لا هي تكون بين 4 متر او حتى 6 متر توصل وكل وحده فيها فما واحده فيها 250 قرن واحده توصل حتى ل 500 قرن ديجا انت والرز والواحد ويتباعوا ديجا ب 20 قلاده بال 20 قلاده شي لابيله دايوغ كانت تتباع كيكا sur le marché. دونك هذا كي نحكيو على الفلفل والهريسه نقولوا لوي كابولاسيون نون سي فري الهريسه الحاره خاطر كلمه هريسه موجوده جات من المشرق ديجا كل حاجه تتهرس نوتامون كان القمح والشعير يتهرس يسميوه هريسه. لكن سافرت مع المسلمين كي احتلوا اسبانيا كي وقعت الغزو الفتوحات الاسلاميه لكن رجعت حاره سميتها هريسه حاره. دونك ديبي دو 17 سيكل بدايه القرن 17 مع يعني رجوع المسلمين واليهود وطردهم من طرف الثالث الاغلبيه منهم جاوا يعني استقروا في مدينه نابل ومنهم اليهود استقروا في مدينه نابل. دونك هما جابوا لو سافوار فير خاطر تو سامبلومون الفلفل كيما دايوغ بعض الخضر والغلال الاخرين جاوا من العالم الجديد جاوا من المكسيك ومن امريكا اللاتينيه نوتامون الفلفل الطماطم البطاطا بون برشا حاجات اخرين جاوا هذيك. لكن كان فاكتور كبير برشا باش غير نوعيه الماكله اللي كنا ناكلوا فيها سيت ايبوك لا. ديجا تغيرنا من لاسيد يعني اون كوزين اسيدي vers une cuisine pimentée. وهذا ممتاز جدا سي ان بالي تري انتريسون في الكوزينه التونسيه نتاعنا. دونك ان بو ديستوار بور سافوار بلوس علاش الهريسه التونسيه وعلاش نحبوا نسجلوها على قائمه التراث اللامادي. تو سامبلومون خاطر فما برشا شركات خاصه شركات شينوازيه دايوغ صينيه قاعده تبيع فينيساج بيكونت حاره يقدوها هما نورمالمون بالسفناريه ولا بالقرع يسمينا اريسا دو كابون. دونك خذاو الاسم نتاعنا دونك لقاو لو ترو يبيعوا فيها باسم اريسا دو كابون. دونك سي لوكازيون جامي دو كريي فريمون لابيل كاليتي وتتسجل كيما الناس الكل تسجل دايوغ علاش قلت لك وتكون منتوج مميز كيما احنا قاعدين نخدموا في منتوج محلي مميز ذو قيمه عاليه وجوده ممتازه. لما لا باش نحافظوا على الجانب الثقافي التراثي الغذائي نتاعنا ونحاولوا كيفاش نبرزوا بيه حتى خارج تونس pourquoi pas علاش لا. دونك فوالا سي سا en général l'histoire du produit.